تري بيان. دابا نمروا لبارتي 3. بارتي 3 غادي يتعلق لنا بالديفيزيون يعني القسمه. دونك قال لك اون اف دو اكس سور جي دو اكس ايكال اف دو اكس فوا 1 سور جي دو اكس. هادي عارفينها يعني ما كاينش شي حاجه شي واحد ما عارفش هادي. تري بيان. دونك سي اذا كان اف دو اكس développement de f de x égale à c0 plus c1 fois x plus c2 fois x au carré plus jusqu'à cn fois x à la puissance n plus x à la puissance n fois epsilon de x. g de x كذلك d0 plus d1 fois x jusqu'à dn fois x à la puissance n plus x à la puissance n fois epsilon 2 de x. très bien. كيف ما قلنا c0 ولا d0 ولا a0 كيف ما كان كيتكتب على هذا الشكل. دابا بالنسبه هنا غادي يكون اون زيرو يعني ما غنديرو اف دو زيرو هنا الدوغري ك هنا ماشي الدوغري هنا الاشتقاق. متفقين كنا قلنا الاشتقاق سيغ ك فاكتوريال دابا راه كلشي دابا عرفها ياك. متفق. دونك لا لاحظتوا عندنا واحد الداله نسميها اش دو اكس اش de x égale à 1 sur 1 plus y. Donc h de y خص يكون عندنا نفس الفاريابل. très bien. donc 1 plus 1 plus y égale 1 moins y plus y au carré moins y à la puissance 3 plus y à la puissance 4 moins y à la puissance 5. très bien. donc لاحظتوا معايا هاد الداله اللي درنا الديفلوبمون ليميتير تعطينا هاد الداله. دونك بهادي غنحاولوا نخدموا بهادي. دونك خصنا نحاولوا نستنتجوا ان 1 سور جي دو اكس ايكال 1 سور 1 بلس y باش نقدروا نديروا هادي. تري بيان. دونك في هاد الحاله عندنا دي زيرو يعني خصنا نستعملوا دي زيرو هو بس غادي نبداو به باش الشيء الاخر نعتبروه هو الاكغيك بيان غتفهموني اكثر. دونك دي زيرو عندنا ثلاث الاحتمال ديال دي زيرو. يا اما دي زيرو ايكال 1 دونك الا كان دي زيرو ايكال 1 غنفترضوا بان هادشي كامل ايكال اكغيك. تري بيان. دونك غادي تولي عندنا 1 سور جي دو اكس ايكال 1 سور 1 بلس اكغيك. ما عندنا حتى شي مشكل في هاد الحاله. دونك غادي نفس 1 سور جي دو اكس ايكال 1 سور 1 بلس هذيك دي 1 fois x plus jusqu'à plus cn fois x à la puissance n. هذه قلنا غنفترضوا هي ايكال. تري. دونك في الحاله اذا كان سي دي اذا كان دي ديفيرون زيرو دونك يكون 3 4 5 المهم يكون كينتمي ل ار ولكن خصو يكون يخالف زيرو. بيان. دونك اشنو الحل؟ دونك غادي يكون عندنا هنا مثلا كي ديفيرون زيرو دونك شنو غنديرو؟ خصنا نعملو بهذاك دي زيرو. كيفاش؟ دونك فاش غادي نعملو بدي زيرو في هاد الحاله جي دو 1 سور جي دو اكس ايتيغالا 1 سور دي زيرو شنو غيبقى لينا؟ غادي تبقى لينا 1 نضرب في 1 غتبقى لينا بلاص دي زيرو 1 ياك بليس دي 1 سور دي زيرو fois x plus jusqu'à plus dn ياك sur d0 fois x à la puissance n fois. دونك هنا حلينا المشكل. دونك غنفترضوا بان هذا هو y وغادي نخدموا فاش غادي نخرجوا هذه غنضربوه في 1 sur دي 0. تري بيان. دونك سامبل سهل. الاحتمال الثالث يكون دي ايكال زيرو. في هاد الحاله غادي نوقع في مشكل ما غاديش تكون عندنا. دونك خاصنا نحاولوا نجبدوا شي حاجه. دونك قال لك سي دي ايكال زيرو اون فاكتوريز بار اكس على بويسونس ار افان دو سو رونونسي او كا بريزيدونت. دونك شنو كيقول لك؟ قال لك الا كان دي زيرو ايكال زيرو ياك دونك غادي تبقى لينا عندنا دي 1 فوا اكس اولا غادي مثلا نفترضوا بان ما عندناش دي 1 ما عندناش دي 2 عندنا دي 3 مثلا. داكشي قلت لك اكس على بويسونس ار مبغيتش نقول لك اكس على بويسونس ار. دونك نفترضوا هادو كلهم اولا هاد اكس دي 1 و دي 0 كيساوي 0.
غتبقى لنا دي 2 فوا اكس على بويسونس 2 بليس بليس بليس. تري بيان. دونك شنو غنحل؟ غنعملو بالدي 2 فوا اكس على بويسونس 2 غنعملو بها. دونك غادي هاديك الساعه غادي نبداو تختزل هنا وغتبقى لينا واحد الان بلاصه هنا. دونك فاش غتبقى لينا هذاك الساعه غادي نديرو. فهمتوا كيفاش؟ كنتمنى تكون وضحات. دونك دي زيرو مثلا دي زيرو هذا كيساوي زيرو و دي كيساوي زيرو، نساو ليا الاكريك بحال اللي مكايناش. دونك دي 2 فوا اكس او كاري، دونك غادي نعملو دي 2 فوا اكس او كاري تبقى لينا 1 بليس دي 3 سيغ دي 2، وهنا عندنا اكس على بويسونس 3 سيغ اكس على بويسونس 2 هي اكس بليس. ها شفتو كيفاش؟ عاوتاني دي 4 سيغ دي 2 فوا اكس او كاري وغنبقاو غادي نفس القضيه. دونك هذا هو وهذا غنفترض هو ايكغيك، نفس القضيه غنبحثو على. وهذا راه غنحاولو نختزلو مع ديفلوبمون دي ميدي ديال اف دو اكس. تري بيان. باش نفهمو اكثر هاد ديفيزيون غنعطيو اكزومبل باش نفهمو اكثر. تري بيان. قال لي calculer développement des métiers de f x égale à 3 plus x sur 2 plus x en 0 à l'ordre 3. Très bien. Donc, عندنا 3 plus x ما عندناش مشكل. دونك غنديرو 2 plus x في هذيك الحالة. دونك عندنا f du x égale à 3 plus x sur 2 plus x. مي هنا ما عندناش، لا لاحظتو عندنا 2 ما عندناش 1. إذا شنو هو الحل؟ غادي نعملو ب2، نعملو ب2 ياك. غتبقى لينا 1 بلس إكس سيغ 2. تري بيان. دونك هادشي شنو كيساوي؟ هي 3 بلس إكس فوا 1 دومي فوا، وهذا غادي نحولو بدلالة هذا. دونك غادي تولي عندنا 1 موان إكس سيغ 2 بلس إكس y au carré. donc x au carré sur 2 au carré هي 4. هلا غنحبسو هنا علاش؟ حيت فاش غنضربو x فوا x au carrى تعطيني x على بويسونس 3. قالك الوغ 3. تري بيان. دونك حبس هنا. دونك غادي نضربو. دونك 3 غنضربو في هادي. دونك 3 sur 2 ياك. 3 هادي في هادي في هادي ياك هي موان 3x sur 4. هذا في هذا في هذا بليس 3x au carré sur 8. 4 fois 2 8. دونك غندوزو x فوا هذا فوا هذا هي بليس x sur 2. هذا في هذا في هذا هذا في هذا في هذا. دونك هي موان x au carré sur 4. هذا في هذا في هذا. دونك هي بليس x à la puissance 3 sur 4 fois 2 8. donc très bien. donc 3 sur 2 3 sur 2 بوحدها. دونك خلي 3 sur 2 x دونك غادي نجمعوهم تعطينا هنا 2 هي موان x sur 4. هنا او كاري دونك فاش غادي نجمعوهم غادي تعطينا موان اولا بليس ياك بليس x au carré sur 8. وهنا غتبقى لنا بليس إكس على بويسونس 3 سيغ 8. تري بيان. وغنزيدو واحد تيطو دو إكس على بويسونس 3. هنا خرجنا ديفلوبمون ليميتي ديال هذا باستعمال ديفيزيون، باستعمال هاد بالضبط هاد الدالة بالضبط. هادي راه ساهلة، راه غنديرو كيفاش كنديرو في هادي وغادي نجبدو هادشي. غنلقاو نفسها غتبقى دير موا إيكغيك بليس إيكغيك أو كاري موا إيكغيك. وغادي نقدرو نديروها بهاد الدلالة هي لا سوم ديال اش ديال اولا ديال اكس على بويسونس دو كا من كا إيكالا 0 جوسكا كا إيكالا ان بليس لا سوم ديال اش ديال كا إيكالا 0 تلاش. وهنا في موانزا ياك موانزا فوا x à la puissance. هنا عندنا y دونك كتب y كتب y. ممكن تمسح
تري بيان. دونك موان 1 نضربوه في إكغيك على بويسونس أس خاص يكون امبير. دونك دوكا بليس 1 تعطينا نفس هادي. تري بيان، كنتمنى تكون واضحة. دونك هكا غنكونو انتهينا البارتي ديال الديفيزيون.